عندك. مين فتح مزاله؟ 5000 ريال. 5000 ريال. 6000 ريال. 6000 ريال. 10000 ريال. 15000 ريال. كرسي عبد الرحمن 15000 ريال. مين زاد يا شباب؟ 16000 ريال. مين زاد يا شباب؟ 16000 ريال. مين زاد على كرسي عبد الرحمن؟ 16000 ريال. لحظة يا أخي. 16000 ريال. 17000 ريال. 18000 ريال. على فكرة فتحتوا المزاد أمريكي ولا عادي؟ أمريكي المزاد. سجلوا لنا معناتها الشباب اللي دفعوا. يلا يا شباب، 18000 ريال كرسي عبد الرحمن. مين زاد يا شباب؟ 30000 ريال صار المزاد. مين زاد عليه؟ 2000 هناك. 38000 ريال. 38 و4. الله أكبر. 40. 40000. وصل عندي الشاب لل 40، من 38 لل 40. 45 هون. 45. 45000 سجل هون. رجع فهمه شو معنات كلمة تكاملي بدل. 50000 ريال عند أبو يحيى. يا شباب. وصلنا لل 50000 ريال عند الأخ اليمني. عند الأخ اليمني. منين من اليمن؟ من صنعاء. بارك الله فيك. لا تقول لي من سوق الملح كمان. من سوق الملح. 50000 عند الشاب. مين زاد يا شباب؟ في شباب شايفهم عم نروح طالعين، بس على فكرة سمعت انه في عشاء يا شباب. بندفعكم وبنعشيكم، ما تاكلوا هم، ليش خجلانين؟ 50000 ريال يا شباب. مين زاد؟ مين زاد يا شباب؟ أصغر من دسم الحولي. 51 و500. أصغر من دسيم الحولي. 51 و500. مين زاد؟ وعلي كمان 10 أنا 10. 152100. مين زاد يا شباب؟ 153100. 153600 يا شباب. مين زاد كمان؟ الثورة السورية بتستاهل أكثر من هيك. في شباب عم تقدم أرواح هناك يا أخوان. 153000. 154. 154 عند الشاب هون.